7 من نقاط السيطرة تقدر تعبرها. شلون؟ الإمام الصادق عليه السلام يقول: السجود على تربة قبر الحسين يخرق الحجب السبعة. الصلاة اللي صليتها على تربة الحسين تصعد الملائكة. شوف لعظمة الحسين، عزة الحسين، بس ما يشتمون منها رائحة تربة الحسين ما حد يتدنى، احتراما للحسين. يلا فوت فوت.